السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع لينا في قناة تيرموميكس اي فلوغ لينا. اليوم غادي نقدمو معاكم واحد لا طارت اللي كتجي زوينه، طارت مورينغ سيترون. روسيت كلي اي روسيت كاينه في الليفر. يعني كتشوفوا لي زانغريديون اللي عندكم هنا. عندنا هنايا لا بات بريزي، هاد الطريقه ديال التحضير ديالها، لا كريم سيترون الطريقه ديال التحضير ديالو، والمورينغ والطريقه ديال التحضير ديالو. كنتبعوا الخطوات اللي دايرين لينا في لو روبو. بسم الله على بركه الله. كومونسي ا كويزيني. اول حاجه كيقولنا نشعلوا الفران، ديجا شعلته. سويفون نوجدوا لي ماتيريال باش غادي نخدمو، وهنايا نبداو لي زانغريديون او المقادير اللي طالبين لينا. خليكم معنا باش نعرفوا طريقه التحضير. اول حاجه طلبوا لينا 150 غرام ديال لا فارين. نديرو طار ونعبرو 150 غرام ديال لا فارين. غير خاصني هنا غادي نوجدو لاباط بريزي اللي كتبغي المقادير يكونوا مضبوطه. هنا فوالا 150 غرام ديال الدقيق، 45 غرام ديال الزبده، 75 غرام ديال الزبده، دونك جات ليا هذيك 75 غرام ديال الزبده، نص معلقه ديال الملحه، هنا معلقه ديال الفاني. انا كيعجبني نستعمل هذا نكهه ديال البرتقال ديال الزهر، سويفون 50 غرام ديال الماء، نعبرو 50 غرام ديال الماء، suivant insérer le couvercle et le mobilisateur. suivant عطينا هنا 20 سكوند
ودايرين لنا فيتاس 4. ها هي لاباط ديالنا موجوده. اي فوالا، ها هي لاباط بريزي موجوده. سويفون، هنا غادي نديروها في لو مول وندخلوها الفران. خليكم معنا. هنا من بعد ما حطينا لا طاخت ديالنا في لو بول، ها هي تكيناها بالفرشاط وقالوا لنا هنايا باش ندخلوها الفران مده 30 دقيقه على درجه الحراره 200 درجه. ندخلوها الفران ونرجعوا باش نوجدوا لا كريم. من بعد ما دخلنا لا طاخت ديالنا الفران غادي ندوزو باش نوجدوا لا كريم. هنا قالوا لنا باش نديرو القشور ديال الحامضه. Suivant, insérer le couvercle et le gobelet. Suivant, غادي نطحنوا هذوك القشور. عطينا هنا 5 ديال الثواني فيتاس 7. Suivant, غادي نهبطوا هذوك القشور نديرو سباتول. كما كتشوفوا ها هو طحن لينا القشور ثواني قلال. طلبوا لينا هنا 150 غرام ديال السكر اون بودر. نديرو هنا طاق باش نردو الميزان ا0. طاق نديرو السكر اون بودر. انا هنا غادي ندير غير 100 غرام، ما كنبغيش الحلاوه بزاف. وبطبيعه الحال كل واحد على حسب الذوق ديالو، اللي بغى يكمل 150 غرام راه غادي يكملها. سويفون، عصير ديال 3 ديال الحامضات. سويفون 60 غرام ديال الزبده. نديرو هنا طاغ. درنا الزبده. هنا قالوا لنا انسيري الكوفركل اي لو غوبلي. هنا عطينا 2 ديال الدقائق فيتاس 2. و60 درجه. هانتوما علم لينا هادي اون روج هما 2 دقائق. نديرو هنا 60 درجه
vitesse 2. كتشوفوا لو بول ديالنا ها هو سخن، وجدت لينا لا كريم. ها هي لا كريم سالات. نديرو سويفون. هنا قالوا لنا باش نحيدو هاد الكوفركل باش نديرو البيض. هنا من بعد ما حيدنا داك لو بوبلي، هنا غادي نخلطوها 50 ثانيه فيتاس 4. suivant. Suivant. هنا عطينا باش يطيب هذاك البيض 7 ديال الدقائق 80 درجة فيتاس 2. هيا لا كريم ديالنا قريبه توجد. هي طابت. هاد الضغط ديالنا هي خرجناها من الفران. فوالا دابا راه كيما شفتوا زاد واحد 8 ديال لي سكوند باش لو بول يبرد، باش ملي نهزوه ما نتحرقوش. فوالا دابا غادي نديرو لا كريم، غنديروها فوق من لا طاحت. نوريكم لا كريم بعدا كي كتجي معلكه هانتوما، وفيها دوك القشور ديال الحامض. وهنا كما كتشوفوا كيقولوا لنا باش نكبوا لا كريم على هذيك لا طاحت. ها هي ديجا كبيناها. دابا غادي ندوزو باش نوجدو المورينغ.
حنا كيقولنا غسلوا لو بول، يعني كيعطيك كلشي. هنا 120 غرام ديال لو سكر، انا غادي نعبرو 120 غرام ديال لو سكر. suivant اللي كيقولنا insérer le couvercle et le gobelet doseur. غادي نخلطو 10 ديال الثواني فيتاس 9. suivant فهنا كما كتشوفوا هذيك سنيده اولا السكر اون بودر رديناه سكر كلاصي باش نصايبوا المرانك ديالنا. ها هو في 10 ديال الثواني ها هو وجد. غادي نجيبو سباتول ونزلو هادشي اللي في الجناب. فهنا كيقولوا لنا كما كتشوفوا انسيري لو فوي. نديروا لو فوي ديالنا هنا، نتاكدوا انها راكبه مزيان. سويفون نديرو 3 ديال بياض البيض، سويفون معلقه ديال الملحه، insérer couvercle et le gobelet doseur. suivant عطينا هنايا 5 ديال الثواني فيتاس 4. suivant هنايا 5 ديال الدقائق فيتاس 3.5 على درجة الحرارة 50 درجة. هنا غادي يطرب لينا هذاك الميرانك ديالنا اللي فيه بياض البيض والسكر.
يوجد لينا ونرجعو معكم ان شاء الله. ها هو المرانك ديالنا قريب يوجد. فوالا سويفون. هنا قالوا لنا باش نحيدو لو فوي كما كتشوفوا. ها هو المرانك. كريمي طرب بكل سهوله. نحيدو ونرجع لكم. كما كتشوفوا المرانك ديالنا انا حيدت الفوي، وهنايا غادي نديرو المرانك ديالنا فوق من لا كريم ولا طاخت وندخلوها الفران. هنا بما ما يطيب لينا المرانك ديالنا غادي نديرو واحد العصير اللي كيجي لذيذ ودغيا كيوجد لينا. كما كتشوفوا ها هو كاين هنايا في لو ليفر او ميم طون كاين في لو روبو. هنا كومونسي ا كويزينيي. حنا قال لينا نديرو من 2 حتى 3 ديال الحامضات. سويفون 50 غرام ديال الماء. نعبرو 50 غرام ديال الماء، 500 غرام بلوتو. فوالا 500 غرام. سويفون 100 غرام ديال السكر. هنا غادي نعبر 100 غرام ديال السكر. ندير طاغ انا هنايا اكتفيت غير ب 80 غرام، ما نبغيش يكون حلو بزاف. هنا داير لنا انسيري الكوفركل الى غوبلي 2 زور. هنا باش غادي ندوزو نطحنو هذاك الحامض. سويفون 2 سكوند، يعني العصير غادي يوجد لينا في 2 سكوند. العصير تطحن. سويفون هنا غادي نزيدو 500 غرام ديال الماء بارد. نديرو طاغ نعبرو 500 غرام ديال الماء. Voilà. Suivant, on va insérer le panier. Suivant, غادي نديرو لا سباتول وها هو العصير ديالنا موجود. اي فوالا، من بعد ما خلينا العصير ديالنا برد شويه وحتى المرانك داك لا كريم شحال ما خليناه يبرد
باش يتجمع لينا لاكريم مزيان. كيكون هذا هو الشكل النهائي. بصحة وراحة، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفة جديدة. السلام عليكم.